الزبالة. شبيك تصيح؟ وين ذبها لعد؟ اكو مكانات خاصة ذب بيها الزبالة. يا وين المكانات فدوي؟ شنو مكانات وين؟ ما تندلين عيوني؟ لا ما اندل، هو هذا مكان الزبالة. اكو مكانات مخصصيها للنفايات وتخلي بيها النفايات. يا هاي القطعة كانت نظيفة. إيه؟ بسبب كان انت والله العظيم دمرتنها. شنو قصدك عيني؟ انت ساس البلا. اخ. ساس البلا شنو؟ وانت شايف من عندنا؟ شايف الضيم والظلايم. راح اقول لك شيء بس لا تزعلين. قول عيني قول. هاي الزبالة كلها من ورا كم وحده مخربطه. شنو قصدك؟ اني اللي مخربطه؟ انت صدق فد واحد ما تحترم؟ انا احترم نفسي زين، بس انت زودت لها. تحترم مو؟ توقف هنا اروح اجيب لك زلم متعلمك الاحترام. على كيفك اختي؟ على كيفك؟ ايش فيك؟ وين رايحة؟ على كيفك اختي؟ هسه انا ايش قلت لك؟ على كيفك؟ هسه صرت اختك، يما يا الخوف، باش يسوي الخوف. واعتذر واسف. دخل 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 يعتذر. منين اجتنا هاي السالفة القشرة؟ هاي الكتلة الخامسة راح انكتل هذا الاسبوع. هسه شلون؟ ابقى انكتل، اروح يقولون جبان، والله حيره. زين ابقى اروح، ابقى اروح. الحل الحل الحل، استعين بصديق. يا صديق خلينا نفلت لانكتل.